راجعنا المرتبات، راجعنا العلاوات، راجعنا علاوه تقاعد، راجعنا كل ما هو كان بامكاننا باش نراجعوه. وصلنا الى رفع الاجور ب 47%، ونزيد نواصل ان شاء الله، نزيد نواصل في العهده الجايه. رفعنا الحد الادنى للاجور ونزيد نواصل. والشباب نتاعنا، الشباب نتاعنا اللي مازال ما وجدش فرصة تاع عمل، درنا لهم علاوه البطالة ونرفعها ان شاء الله في العهده هذه. احنا الدولة الوحيده من غير اوروبا الغربية اللي عندها هذه العلاوه. علاش؟ باش ما نخليش الشاب يمد يديه، حتى الوالدية ما يمدش يديه. كانوا ناس يعني مش مائزين، ما عارفينش مستقبلهم، ما عارفينش كي يصرى ليهم، في اعمال مؤقته، ما عارفش غدوه واش يكون. كل ادمجناهم ورسمناهم.